السلام عليكم. السلام ورحمة الله. معك المقدم تاع الحان وشباب خويا. المقدم تاع الحان وشباب. عجبنا صوتك زاد بالحنون، انا بان نعرضوك. تعرف تغني في الميكرو؟ لا لا، انت عرفت غنيت به مليح، رانا دقينا لك خويا. انت تعرف تغني في الميكرو شو؟ لا انت تعرف، مين تعرف بزاف زقينا لك عندنا. والله الميكروات اللي عندكم شادين. نقول الو. oui. ايه اللي غنيت فيه انت عجبنا بزاف، ورانا حابينك تجي تمثل فيه. معليش، الميكروات اللي عندكم انتوما شابين. حنا الميكروات تاعنا شابين من نوع HD، مليح كلش. والله ما يوجعوش تانيك خويا، حتى كي تحكمهم في اليد مليح. والدربوك؟ الدربوكه تاعك الكحله اللي عجبتنا. الكحله تعرف مكتني فايت voilà، راح القدر. دركا واش راه نقول لك انا مع العشية هذه ما تروحش نيك ربك، ال deuxième تنيك موك ما فيهاش نقاش طول. يا اخي تربى يا اخي الحمار. لا لا اسمح لي خو، انا مربي. نعطيك واحد السؤال. انت ماكش مربي. نعطيك واحد السؤال جاوبنا عليه خويا. انت من جماعة نيك موك. اخي نعطيك سؤال جاوبنا. لا والو. اخي نعطيك سؤال. غير ربك العشية. سؤال ولد القحبه. انا حياتي complet وانا نتسأل. ضلوا تسألوا في زبي. اخي لماذا تقول هذا الكلام الفاحش؟ لانك ولد قحبه vrai. ليس كما انت اخي العزيز. لا لا انك غلط يا وجه الزبي يا نيك بابا قد ما مشى الكلب بالحفا. اخي تربي اخي الحيوان. تاع امك نيك شرديد هذاك نتاع السوة تاع امك. اخي يا حيوان تربى بلساني. اخي امك اظن ان امك ربتك في برديد، لانك تقول كلام كهذا، وكل هذه الاشياء رايتها في ذلك البرديد. اذا تربى من فضلك وقدم لنا صوتك الجذاب الحنون. هروح نيك امك. قدم لنا اغنية جميلة. غالبا ما نعرفش نهدر انا. غني، تعلم تغني من فضلك. لا غالبا لا غالبا، ما دام عيطتها وليدي ياك متوحش تسمع نيك امك. اخي نعطيك سؤال. اخي نعطيك سؤال سهل جدا. ما تسال مسابقة جيدة جدا، تفضل اخي العزيز. اخي نعطيك سؤال سهل ماهل. نعطيك سؤال سهل ماهل. سهل ماهل تقدر تجاوب عليه انت sûr. نجاوبك sûr وبكل صراحة. هل سوت امك كحلة ام بيضاء؟ voilà شت كيفاه انت سألت. جاوبنا. دقيقة. الو. تفضل. زعما وكي نطرح عليك انا سؤال جاوبني، انا اللي قلت نجاوبك. انا مقدم وانت راك برك المشارك، ماذا بك تجاوبني على السؤال؟ تفضل. سما انت تسأل وانا نجاوبك، انا ما نسألش خلاص. انت ما تسألش، انت المشارك ما على بك الا تجاوب. نجاوب برك. تفضل اخي العزيز، ماذا بك خونا دوكا خفيف ظريف. سما انت غير تسأل وانا نجاوب. خو جبد اعطي لحمد هيا اسرع. واش راه نقول لك، انا ما عندي حتى اجابه، عندي غير روح نيك امك وكون نحكمك امك نيكها لك. تربى اخي الحمار من فضلك. يلا غالبه زبي هذا ما حلبت البقرة قال له تربى. روح نيك امك، روح نيك بوك الكلب تاع دار ربك. شوف نقول لك déjà هاي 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 تربى حيوان. وجه الزبي اذا تعطي من الاخر اعطيني النيك. نعطيك ميكرو هاك شباب غني به وش بيك؟ نرضى لك وين راح المشكل، نديرو وحده بوحده، المهم الطويل يهدي. تفضل اخي العزيز، غني لنا اغنية في فضلك. ولا اعطينا احد من اصدقائك المجاورين الذين يضحكون نيك اهلك اغنية. تفضل. يا نيك اهلك وذويك وذوي القربى اليك يا ود القحبه يا نيك السوه تاع امك. هذا مكان نيك اهلك وذويك وذوي القربى اليك، اش ما خليت لك؟ هذا مكان. انا كنت جبتها لك. هذا مكان. هذا مكان ما شبعتش. انت ولد القحبه غريب، انت رخيص منيك باباك. والله ما تحشم، فيك عرق، فيك عرق من اليهود انت. تفضل اخي العزيز، قدم لنا اغنية. انا برك المقدم ماني حاكم ورقة، عطوني ورقة. واش نغني العمري؟ واش قالوا لنا خير المصطفى، نغني لنا اغنية خفيفة ظريفة. تفضل اخي العزيز. قالوا لك خير المصطفى. تفضل اخي العزيز. نكتب واحد التشانات ما ترهج على بالك. تفضل أخي العزيز، وماذا بك تجبد ال moustache على جهة عندما تحكي من الميكروفون. تفضل. ايوا واش نتفضل يا كذي يا زبي، واش نتفضل؟ تفضل أخي العزيز. اي على وجه ربي لا فيك شوي ريحة تاع النقة، ما يعطيني النيكة ومقوايا. تفضل أخي العزيز، قدم لنا أغنية، ومش بك عامل كيما هكذا أخي ديروا العزيز. النيك. تفضل. باباك داخل الزبي، تقدم تقدم انت والله غير تعطي يا حتى قدم وما لنا أغنية. تعطيش تعطي. من فضلك قدم لنا أغنية، تفضل أخي العزيز، تفضل قدم لنا أغنية ثم اذهب على نفسك. تقدم تقدم. لا تفضل باش نيك لك امك. تقدم. يعني تفضل لنا تفضلت أغنية. طي انا. تفضل قدم لنا انا أغنية. ملي نسيت عليك ولا لا تفضل. قدم روح علينا ليك أغنية. امك تطحان انت. أظن أنك تستطيع أن تقدم لنا الأغنية تاع صدام، تفضل. تاع صدام. تفضل أخي العزيز. داخل غير تفضل تفضل، قداه في عمرك نيك امك. أسرع أسرع. وجيت ولدي نذبح كان الكرومة. تفضل أخي. اذا انت راجل ولد القح. هذا واش تعرف تقول أنت؟ هذا ما كان. هذا ما نعرف غير نطيح وطيحت لي la charge هنا دير ربك وما عنديش chargeur نيك امك. شكون انت؟ جيب حاجة جديدة أخي العزيز. نجيب حاجة جديدة تقول لي شكون انت؟ راك قديم جدا، غني لنا أغنية خفيفة نقول لك شكون أنا. الله غالبك قلت حق. أغنية قديم جداً. خفيفة نقول لك شكون أنا، تفضل. انا قديم جدا الله غالب. هيا دير لحنها تشوف. يا يكون نحكم كاي عرق تشلفلق هول كاي والله نردها لك chambre arrière. قدم لنا أغنية خفيفة أخي العزيز. يا والله يا خفيفة. الخرية توحش تحكمها يا وتجي تفوت كيما راها. خفيفة خفيفة. يا والله تفضل. يا قاعك تولي ما تحكمش فيه، المقعد نفزدهولك. صح، قدم لنا أغنية خفيفة تشوف. يا هذا واش نجم نقدم لك؟ خاصك الزباني هنا، خاصك التطياح والرقص راني هنا، حاجة أخرى ما قدم لنا عندي. أغنية خفيفة أخي العزيز، كاع هذا السؤال ولا كان عندك وبهدلت قيمة بينا وكان كاع كيما تقولي هكذا، ما شكون تعرفش أنت، ما تغني أغنية، ما تعرفش تغني أغنية، وش بك أخي العزيز؟ قدم لنا أغنية خفيفة، تفضل. هاك نقدم لك، اسمع هاي. سمعت؟ شكون هذه أمك راهي تغني؟ سوى تاع أمك. هاي هذه مامك راهي تغني. هذه الطفلة أختك خرتك. غني يعني. ترقات رقيتها بزبي ولا تغني كيما هكا. la voix ديالك حنينة بزاف أخي العزيز، قلت لك la voix كنا تاعك حكمت جذابة ترمت جيدة ولا جدا. تهدر تفضل كيما هكا. أخو، تفضل أخي العزيز. ترمتك كون نحكمك ندير لك واحد تولي تهدر كيما تولي تلحن على بالك. أخي حسب المعلومات اللي عندنا ما غلطوش كي قال لك أنت مريول، والله ما غلطوش كي قالوه. والله أنت إنسان مريول بزاف. صاي درك شبعت كرخت وليت دورتها تشكر فيا، ما تشكر الزبي وتقودك فيا. أنت إنسان مريول ويقولوا بلي عندك بزازل شابين وتحب الرجال. ما عنده ما راح لك في زبي مريول ولا مانيش مريول، مشتاق ما انت روح نيك ربك. عندك يقول لك قالوا لي باللي بصح خويا انت ما على باليش. راك تهدر كيما هكا ما عارف كاع، قالوا لي انا ما عنده والو. انا مارق. واش بيك كان صاحبي مارق المارق زك ودارك وانت يا راك عارك. والله. تفضل اخي العزيز. بدي روح عشية يعني جايب السب هذا كل والديك ما تحشمش على روحك. صح، قدم لنا اغنية ما خفيفة. تحترم زبدي، ما تقول انسان كبير مونك ترمى. تفضل. نوقفه له هكذا ونخليه درك انا وقف لي وين نديرو؟ خويا روح نيك امك، تقدم لنا اغنية خفيفة، تفضل. يا قليع زبي يا قليع زبي. تفضل اغنية خفيفة من فضلك. قليع زبي مقلوع. تفضل اغنية خفيفة ظريفة. تفضلت انيك امك ما هي اغنية هذه. خويا ما حبيت تقدم اغنية، نقول لك حاجة، شكرا لمشاركتك جدا جدا معنا، وخويا نقول لك باللي ربي يشكرك ويحفظك، وان شاء الله بربي تلقاو على في بالك نيكك. تعطيني النيك وتعطيني باللغة العربية كيما هيك باللي نفورني عليك ولا ما على بالك. اخويا je te dis va te faire foutre et merci pour l'appel et va te faire foutre et nique ta mère. Oh yes. هيا dégage de là espèce de con. انت من جماعة oh yes. T'es un grand con. اي وراس منينتي العزيزة ونحكمك إلا انت ما ذرحتش وما رديتها لك، شاني نقول لك شت الروضة جاني قلت لك الخرية ما توليش تحكم فيها.